يا الله يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. هلا شوف احمد وين صار. الو ابو شهاب، شلونك؟ شلون صحتك؟ اقول لك احمد يا اخي انا هسه الدخان كتلني، اذا اشوف لك وحده مطلقه ومتعاركه ويا رجلها، وحده ما متزوجة. يلا اخوي يلا، هالايام ما عندي ولا درهم والله وكيله. يلا ودينا ودينا ومالاتك يجنن. تسلم تسلم، في مال الله. ابو صويحب، هلا شو تقول لو نخطب فوزيه بنت اختي لبنينا صويحب؟ اقول لك انا خطبت بنت اخوي، انت يومية جاية السالفة. خطبت بنت اخوي هاشميه وسكت بعد لا رحمه لها كرميان سكوتك. شنو ضل؟ كيفك هي؟ نعم. والخميس حضر روحك ام صويحب، عرسنا الخميس. جلال قدرتك بس علي. شنو عليك؟ عمي استحي، عيب عليك هالحكي. ما دام زوجت صويحب خلنا نروح اراض غنيده. يما يا صويحب يا يما جابوا لك الموش منا. صلى الله محمد. ايش بيك؟ دوم ما اخذت راي، عمرك كله ما اخذت راي. ده ذكر الله يا ام صويحب، عمرك كله ما اخذت راي. هذا ضل عليك انا؟ ضل بهاي السوالف ايش طايح حقها؟ ما لك كبرك انت. عاد روحي. ابو صويحب هي هاي النسوان يبكوا علي، الزبالة تارسه الحوش، تكنس من فوق لفوق. تعال شوف الزبالة تارسه الحوش. اليوم مريض، خلنا نروح لم الحجية. غريبة ومن بعد عينك يا يما محتارة بزماني، ويا هو اللي يرحم بحالي. الله على هذا الصوت يخبل، لو دهري رماني. ها يما شو مريض؟ يما صويحب انت صار لك اسبوع مو على بعضك يما صويحب. لا ما ابي شيء يما، بس راسي كل شيء يوم يأذيني كل شيء. لا يما حط لك حط لك سحر صار اسبوع. لا يما عوف هاي السوالف. انا اوديك الشيخ رزوقي. لا عوف هاي خرافات يما، سكتي. خرافات يما، اوديك الشيخ رزوقي، الشيخ رزوقي بالمكان يطيبك يطيبك. انت العالم وصلت القمر، انت ضلت بشيخ السحور وشغل القمر. ما وصلت وياهم للقمر يا ابو قرعه. دقوم دقوم قوم خلنا ناخذك، قوم خلنا ناخذك. يما خلنا ناخذك لرزوقي هو يطيبك، ما طيبة غيره. ما اروح فدوى، انا ما اروح، انت روح انا ما اروح. ابو صويحب ها فدوى لعينك، ما دبرت لنا فلوس. يا شو ادبر لك؟ ما ناخذ صويحب. انت خليت علي فلوس، ظلت عندي فلوس، ابيع بيتي، منين اجيب لك فلوس؟ اسكتي. هذا رزوقي يقولون طيبة، هذا رزوقي ودبر لنا فليسات. دمرتينا بهذا رزوق وكشايفه والسحوره وهاي مليت من عندك. دبر لنا يا ابو رزوق، فدوى لعينك يا ابو صاحب. منين اجيب؟ انا راح اقص لك ورق غير شايف ما عندي. ما عندي. قص لو ابيع بيتي لو اقص لك ورق. ما يخالف ما يخالف. راح اقص لك ورق. عايش امر الله. ايش اسوي؟ خطيه هذا خطيه مريض. حق علينا. يلا يا ابو صويحب. راح اقص لك ورقات وش تريدين خادم، مللتينا ودمرتينا. السلام عليكم حجي. شلون صحتك؟ مساء الخير يا مرحبا، الف هلا حياكم الله، اهلا وسهلا. حجي محتاجين 4 اوراق. رايدين 400 دولار، 4 اوراق. اي حجي. دني كل شهر تعطيني فايدة الورقة، 4 اوراق يعني يصير 5 اوراق. ما يخالف، مضطرين. شو نسوي؟ كيف؟ من وراك؟ ما جابوا. من وراك ومن ورا سوالفك. هاي احنا ناس معروفين. خذ انا ما اعرف. هاي 400 دولار عيني. مشكور. الشهر اريد 500 دولار. زين عندي 1 2 3 4 4 4. مشكورين رحم الله والديك. اهلا وسهلا، اهلا يا مرحبا. اهلا حجي حياك الله. مساء الخير يا هلا مرحبا ناس ترحي. شلونك؟ هلا بيك حياك الله. اهلا وسهلا. جيت عليك. هلا بيك. انا ابني من عرس لليوم صار له اسبوع مريض وحاله ضايع حاله. وحالته تعبانة وقالوا عليه خوش فتاح فال. صار خوش كشاف وجيت عليه. صار وتدللين. اي ايش بيه هو ايش يشكي؟ يقيح ووجهه اصفر وتعبان اشوفه. حجية هذا عمل، هذا محطوط له عمل. عرفته وقلت له، انا قلت له مخليات لك ذني. راح اكتب لك وصفه بالزعفران. هذا الزعفران استرالي. فدوى لعينك. بس باستراليا موجود. فدوى لعينك. تدور وين ما كان. فدوى. بس باستراليا موجود. ادري بيكم ما تخيبون الظن. قول الفاتحة بالمقلوب. شو تصير؟ تصير تفاحة. تفاحة. راح اخليه مثل التفاحة. اي انا امي انا هم مو كلش بالقرايه. صارت تدللي. تعرف ان النسوان قبل لا قرايه ولا راح اعطيك وصفه، شوفي كلها من الهند واستراليا. هذا سويسري. هذا ياباني، هذا كثر لي من هنا. صار كثر لي. هسه اعطيك وصفه هاي تنقعينها وتشربين مايها. مو تشربين مايها فد مرة، كل جمعه قضاء. كثر لي من هذا. ما عليك، هاي وصفه بس وصفتنا غالية. غالية كلش وصفتنا. احنا ما عندنا، وراح يتدين هذا، راح يتداين. يتداين ما يتداين حجي، انا راح يقص ورا بالاجي راح يقص. هاي وصفتي. باوعي، شوف هسه هذا راس هدهد مال النبي سليمان. يا عمه يصير. هو هذا؟ لا، عم الهدهد مال النبي سليمان، شفتيه؟ شوفي شلون مكلش؟ لا ممنوع. قربه ما يصير. وعندك هاي انا جايبها من الهند. هاي السمكة شوفيها. هاي بنت خالة الحوت البلع النبي يونس. هاي الرجل مال ديش بيض بسنة 90. شوفينها؟ هسه انا راح اعطيك تعويذه. وان شاء الله بها الشفاء. كثر لي من عندك. صار وتدللين. بس انت لو جايبت لي قطعه من ملابسه. ما بعد. مسمار من البيت. بعد ما لان في سباحة. ما اعرف. كل شيء ما بلايس. ما اعرف. يلا خلينا نقرا. يا الله. زعتر يا حبتر زعتر حالا يملطلط تظهر. ابن غنيد صويح بشوفه قدر حاله وراع ظروفه معطب شعواطه وصوفه. سردين سردين سحارة لا ذمة ودين. هو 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 تو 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 تو. شوين شوين شهود شهودي وين تروح وين تحط وين ظهر يا يوم تنط. حجية تنقش الدخان؟ هاي المرزوقي. اسم الله اسم الله. تعبت انا تعبت. هاك شربي شمال. شربي شمال. شربي هذا ماي الشفا. بالعافية بالعافية، في الشفاء ان شاء الله. الله يعافيك الله يعافيك. هاي الوصفة مالتك. واذا نجحت خابريني. الله وياك. مساء الخير شيخ. هلا ابو ام صويحي. يا شيخ؟ هلا الله يساعد. استريح استريح. اهلا وسهلا يا شيخ. ها بشري. شو ابشر؟ ها انا مستحيا منك. افا. انا رابع مرة ارجع لك. إيه؟ وابني على حطته ما صار له كل شيء. كل شارة ما صارت لي. هذا ابنك ايمانه بالله قوي. ايه. حجية تدري شو تجيبين لي؟ خوش. هذا ابنك عنده دوسة. إيه؟ دايس بيتابعه. دايس لو مناع. لا مانع، لا فتون دايس ومناع. هذا ابنك دايس، تجيبين لي سنسول مال سمكة. سنسول سمكة. حفظيهن زين. إيه؟ وشحمه مال رفش. شحمه مال رفش منين اجيب؟ تلقينها باب الشرجي مال رفش، دور وتلقين. فج مال بسيفس. فج بسيفس. يكون بسيفس 5 كيلوات، جيبي لي اياه وانا اطلع لك الفج، هم يلا يكفي عنده عائلة كبيرة. وتجيبين وياه ذيل مال فاره، يكون الفارة مطلقه. شلون اعرفها مطلقه؟ مبينة، تلقينها بتره ما بيها ذيل. ايه يلا روح جيبيهن وتعال. يلا صيري سباعي بسرعة بسرعة باقرب وقت. رجال ليش تنصب على امي؟ يا نصب على امي. ليش يا رزوقي؟ ما خليت لا ثلاجه ما بعتها، لا مروحة نزلتها وما بعتها. حجية من رخصتك، تعيينات ماكو، شغل ماكو، هي كلها 56. 56؟